السلام الخوت، فيديو جديد هنايا في مدينة مراكش. كتشوف معايا الجولة اللي هنايا في مدينة مراكش يوم الأحد مع الصباح. كتشوف معايا الشارع خاوي اليوم، واحد الجولة صباحية في مدينة مراكش. متنساوش تبارطاجيو الفيديو، خلو فيه لايك الخوت. فيديو واعر هاد الصباح. قلبت الدراجة الهوائية اليوم، صراحة أحسن جولة عجبتني اليوم في مراكش. اللي مازال مبارطاجي هاد الفيديو بارطاجيه الخوت، وخليو الاشتراك في القناة، بارطاجيو الفيديو وخليوها لايك، ديروا الرأي ديالكم في التعليق ديال هاد الفيديو كيفاش جاكم. دابا كنصور لكم الفيديو مع 6 الصباح، كتشوفوا معايا باقي الظلام هنايا، كلشي خاوي هنايا في مراكش. نخليكم الخوت الفيديو جديد هنايا في مدينة مراكش ولا في شي مدينة أخرى هنا في المغرب.